حياتو I'm home. Hello حياتي، شو في؟ شو صاير؟ كأنك نسيت تقول شيء. ها ضعفانة؟ لا. مزبطة شعرك؟ لا مش هيك. يلا حياتو، how could I forget؟ كيف نسيت؟ It's your birthday! Happiest birthday my love. ميرسي بعدين، بس ماني كتير مبسوطة. شو صاير؟ خبريني خبريني، tell me about it. إنه اليوم رحت على group سجاس برازيليا وما أخذتني معك. طيب هذا ال group بيعني لي مثل ما أنت بيعني لك. يلا حياتي I really forgot، عن جد نسيت. يا الله، عندي فكرة، I have an idea. يلا اتركي كل شيء بإيدك ومشي معي. رح نروح؟ عندي فكرة، قوم البسي القفطان ومشي معي. Oh my god! Oh my god! Wow شو حلوين، شي بكبر القلب. Oh love, we have arrived! وصلنا. It's so lovely. Finally. Oh my god! Hello group سجاس برازيليا! Avec l'amitié pour bannière, nous voici aujourd'hui réunis. Nous sentons que nous sommes. الو مخرج، بدك تحطها هلا هلا sponsor؟ Okay يلا go go. كيوي dip and crunch. ولا جو. كيف تعمل هيك وتغير مسرح؟ Oh, ça, c'est de la magie. Je suis magicien. Oui, tu vas voir. Tu as vu ça? ليك اصبع رح يصير هون. لا ما عملت شيء. عن جد ما عملت شيء. يلا بعدين تأخرنا. يا الله يلا bye لانه رجعنا فرغوا. Wow شو هال group، عن جد شي بكبر القلب. ليك جعنا، تعي نشوف شو عاملين لهم اكل. لك ساعة بتاكل بهالكري، قرفتني. بس يلا خلصينا بدنا نتغدى. طيب يلا ما زال وصلنا، خلينا نفوت. Hello everybody, how are you? What's for lunch today? Oh, I got you some cheese, some cheese. Oh, Open your mouth. So tasty. يلا حاجة ساعتكم. يلا. Avec l'amitié pour bannière, nous voici aujourd'hui réunis. Nous sentons que nous sommes tous des frères et que ça va bien la vie. There's nothing I fear, and I know. لك شو عم تعملي؟ وقفوا ال rassemblement، شو بك؟ Équipe 19، طمنونا كيف الجو؟ What a lovely country. Lovely country. I love it. I really love it. معقول. And I'll surely come back here. Maybe next year. مش مقدرين نحن شو عنا هون. Hi guys. كيف الجو؟ كثير حلو. تعال شوف، يلا تعال. يلا Guys، كيف الجو؟ قد ايه؟ اكيد اكيد الشيف والشيفتان the group فخورين. تحكوا عنه؟ Hello, hello. Bonjour. Bonjour chef. كيفك شيف؟ فينا وتحسوا؟ اكيد اكيد، تفضلوا تفضلوا تفضلوا، خبرونا شو بدكم نخبركم؟ أهم شيء إنه هالموم كثير مبسوطين بالكم، وهيدا واحد من القنوات اللي كثير بنحبه لأنه بيجمع كل ال group، كل ال group عم يعيش هيدي الفرحة، وكلنا بنعرف إنه هيدا عيد ال fondateur وال fondatrice تبعنا، فبنحب نقول لكم أول شيء ميرسي لكم، وأهم شيء إنه المام كثير مبسوطين، ونحن أكيد فخورين بهال group وبكل كمان. شيف مارك، انا عندي سؤال لك، ليش لابس bleu clair؟ لابس bleu لانه تيحس الفتو كمان بال appartenance انه هو ال chef de groupe لابس مثله، لانه يجي ال chef de groupe بيلبس يا اما bleu foncé مثل سكوت يا اما بوردو، فبعدين روتيه est un scout complet. صح. فيهم من لوفتو من سكوت. Lovely initiative chef. Lovely initiative. Thank you. فهمت علي؟ Thank you. فضلكم كثير كبير علينا. انت والست اولاف، ولو ما انتم نحن منا هون اليوم. اذا بحب نشوف مبسوطة معك بال groupe. Formateur de troupe. مزبوط. وانتم لما تجوزتوا وارتبطتوا بالرباط المقدس كنتوا سوا بالسراء والضراء، واسستوا جمعية، وهيدي الجمعية غيرت وجه القوم. بنشكركم. Merci, aumônier. Thank you guys. Thank you guys. Thank you. Be security. Security. Guys, نحن خلصت مهمتنا هون. بيبي ولا رح نترككم تكفوا لكم. انبسطنا فيكم، ما تبكوا ما تزعلوا، رح نرجع السنة الجاي. Bye. تعبنا اليوم. اي والله مهضومين هالشباب، لذيذين، they're cool. اي والله شي بكبر القلب. بعدين اشرح لي هالشابو والفلار بتضلك فيهم. هيدي كم مرة بدنا نحكي؟ C'est un style، هيك بيقولوا بالفرنسيس، it's a style. رح دور TV تنغير شوي جو. برنامجي المفضل. مساء الخير، مساء الحب، مساء التواضع، مساء الجمال، مساء الكشافة وطيبة قلبها، مساء المؤسس ومرته أكيد. مساكن الليلة عيد واحد بيجمعنا، الليلة بنجتمع على سبب واحد. ألو، إيه مخرج؟ سامعك سامعني؟ شايفني ولا بخزو؟ قاشعني ولا بعصر؟ مزيح يا زلمة، قرفنا قرفنا. ليلة سبت الليلة بدنا نولعها. Let the fun begin. Wanna play with you.